نسيتيها. في وجهك قريت حوالي، ما جبت خبر واش صرالي، حبيت نهرب من عيني، سجنوني في الحب يديني. في وجهك قريت حوالي، ما جبت خبر واش صرالي، حبيت نهرب من عيني، سجنوني في الحب يديك. انت الصيد مالك دربي، وباسمك غنيت يا حبي، حوست عليك بلا ما تعلم، بعد لياس خايفة نندم، حوست عليك بلا ما تعلم، بعد لياس خايفة نندم. بعد سين واللام على لساني راهو مخفاف، نزيد اليا والميم يا حبيبي وشحال طار. انت يا كنزي سليم قلبي راك سلبتو، اسكت وتربعت على عقلي ويا ما ملكتو. حالي حال الجمرة اللي غطاها الرمال، وراضية بوحدتها ما يقربوا لها عباد. حتى جيت انتايا عزم تقديها، عهدني وكن راجل عمرك ما تفرط فيها. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. واش انتي صحفية حابة تكتبي؟ اكتبي. اقسم بالله واحد ما هو خارج، انا نخليهم ثم يوم يقعدوا هنا غير لا جات la police. عفسوني انا. إيه. كنت حبيت تاخدي رايي، انا نشوف لك طبيب واحد اخر spécialiste، على خاطر الطبيب تاعك طول. لا لا، ما نحبش انا نبدل الطبيب هذا، ما جيت نولفو بالسيف. بصح صحتك راهي في اللعب. دوكا علاش تقلق يا اخي؟ قالت لنا بلي راس الشهر يجي، ما فيها والو، راس الشهر نجي نشوفو. الكفارة ماني ساكته حتى تنطق وتقول لي واش هي فايقت لي، وقيل راني نحرق في الجوامع وانتم ما على بالكمش. اسمعي نطقي قولي. انت اللي راكي تشجعي في باباك باش يقعد بعيد علينا والزكاره فينا، حبيتي تزوجيه. فوزيه غسكتي ولا خرجي؟ حبس. سلمينا على الاولاد وبابا على خير. يما تخاف من يماك ها؟ إيه قهرتها. شفيقة عندك في يدك سلاح كبير كبير، غدوة إن شاء الله كي تجيبي وليدك وتحطيه في حجرها تشوفي كيفاش تتبدل. ايه واش يجوز لي ليلة اليوم باش نشوف وليدي غدوة. حميده وين رايحة صباح لله؟ انت واش جابك دروك هنا؟ كيفاش هذا واش جابني؟ عندي affaire مع السيد ما كي تشوفيه. وزيد تعطي له طوموبيل تاعك. ما تبهدلينيش يرحم باباك، عندي affaire معاه. احمد استناني لك، استنى. حميده الا حبيتي نلحقك كاش مضرب ولا قولي لي راني هنا. منين مالف انت توصلني؟ خلاص بطلت ما نوصلكش. حبس حبس خلينا نتفاهموا درك. حميده خليني راح الحال عليا. اما لا روح انت مع السيد، روح لشغلك وخليني نطلع انا للدار نجيب الحوايج. حبسي ما طلعيش للدار، ما طلعيش للدار. وعلاش؟ قلت لك ما طلعيش وخلاص، هذا ما كان. يا سبحان الله، علاش ما نطلعش للدار؟ فهمني درك. على خاطر راهي مسكونة. شنو؟ دارنا مسكونة؟ حميده ياك دوك عندنا دار واحدة اخرى. وهذه كريتها للسيد اللي جا معايا. هبلت. وغدوه لو كان صاحبك يخرجنا كيفاش؟ ما يخرجنا ما والو، شبيكي هكذا؟ خرجنا، انا على بالي باللي راك مازال ما دفعتلوش الدراهم كامل. هذه روح حكيها لواحد اخرين. ايه صح مازال ما خلصتوش، بصح عمرو ما رايح يخرجنا غير تهناي. وهاد الخلوطه هذه انا ما دخلتش راسي، كاينه حاجة. حميده ارجعي للدار، راكي عطلتيني فوق اللازم. ارجعي للدار الله يسديك وخليني نروح شغالي. انت اليوم راك مقلق بزاف، انا نروح درك للدار والعشيه حاسبني بالكواغط. الحمد لله يا ربي. الشاه خلي شوية بركة حتى ما تحملش. كدا كي كنت صغير ما كنت. ها شفيقه يا شفيقه، وعلاش والله علاش راكي تعذبي في روحك هكذا؟ ما كان حتى عذاب، انت حبيت دير لي تبهديل مع يماك. لو كان شافت كيفاش كنت من قبل تبهديله. شنو تبهديله؟ كيفاش كنت معاه؟ واش شنو؟ والو. ها اللحية ما شتهاش تاع يومين، وجهك زرق، يديك ورجليك ما قاسهمش الماء يومين. بالك اللحية عندك الحق، بصح يديا ورجليا يما وراح تفيق. انتوما الرجال ما عندكم حاجة، بصح حنا نسا ردوا بالنا على كل شيء وبالخصوص العجايز. شفيقه انا حاير في يما كيفاش راح لها الزحف وجاية عندنا. يا مهبول هذه مهمتك، واليمات تمضغك وما تبلعكش. شفيقه ما كاش واحدة اخرى خير من هذه تمضغ وما تبلعش لها شنو. مثل شعبي هذا. يا حصلوها في الشعبي. علاش ما تقدريش تقولي باللي الام حنينه؟ واش كاين شفيقه؟ واش بيك؟ والو تحرك برك. شفيقه طول طبيبك. ها انت واش قلقك يا اخي؟ مازال الحال باش ينزاد. لو كان هنا طبيبك لو درنا échographie ويقول لنا لا طفل ولا طفله. قل لي انت راك مقلق باش تعرف. وانت زعما لا ساعات وساعات نقول لي جاب ربي مرحبا، بصح على بالك واش راه شاغلني؟ الاسم كيفاش نسميوه. كي خممتي واش خيرتي؟ انا قلت كي سبق لك وسميت امينه وفيصل، هالخطره تخليني انا نسميه. دبر راسك ديري كيما تحبي. هاي قولي لي واش خيرتي؟ الى طفل قلت نسميوه ناصر، وإلا طفله الا حبيت تخليني نسميها صفيه. الله يرحمهم. انا نطلب ربي تسلكي وسميهم كيما تحبي. يا خا نسيت روحي، على بالك مازال ما وجدت والو. وجدتي لهم الكازوز؟ هذاك ما خص، حبيت مسخر بيا. يا وليدي عيب ما تروحش تطلع على سليم. يما كاين مشاريعي اللي خدمتها اليوم تتحط قدام الوالي، مش محال حتى الوزير يحضر. بصح يا وليدي هذا خوك عنده الحق يزعف عليك كيما رحتش طليت عليه. والله ما يزعف والو يا يما، راني عيطت له وعلى باله، من بعد نجوز ليه. وفايزه سمعت؟ ما على بالهاش. خلي كي ترجع من الخارج ان شاء الله تعرف يكون هو خلاص برا. بوها عليا بوها يا وليدي، إلا سمعتو هي في بلاد الناس واش راح يصرى فيها؟ يا يما سليم حالته راهي لاباس، ما تسمعيش لهذيك خالتي عيشه هذيك راهي تضخم الامور بزاف. هاي نقول لك يا سيدي، سليم هو اللي قال لي ما تقولش الفايزه. يا يما ادعي لي بالخير ان شاء الله. روح يا وليدي الله يفتح عليك بيبان الخير، ان شاء الله زهرك تصيبو قدامك يا رب. يا رب يفتح عليه بيبان الخير يا رب. هاك تفضل. شكرا. حقا ماشي انت اللي خديت التصميمات اللي كانوا في الخزانة تحت؟ تصميمات الدم راهي دايرة. كيفاش؟ كيفاش؟ جا عندي طلب مني باش نفتح له الخزانة، فتحت له الخزانة داهم، كان خايف الا كان انت ما تجيش. صار واش حاسب روحو هاد السيد هذا؟ ياسين خلي الحفلة تفوت اليوم وروح تفاهم معاه. بصح واش يفهموا في التصميمات؟ يا ياسين يا صاحبي، ماشي محال الوزير يحضر اليوم. من بعد؟ انت راجل عاقل، ما لازمش تطيح في اللعب نتاعو. ماشي محال دارها لك باش ينطقك قدام المسؤولين تخسر على روحك. بالك ما سمعت؟ انا جاب لي ربي يبدل رايو فيك، يا راه موجد لك ضربه. عجب الراجل من الصباح ويشكر فيك. يشكر فيا؟ اه. في هذه عندك الحق، معليش نصبر شوية ونشوف. هذا هو ياسين صاحبي تاع الصح العاقل. نجيب لك كاس واحد اخر؟ لا لا، صح. ايه، المرأة القافزة تبان من ولادها ومعنها كي يكونوا نقيقين ومرتبين. وعجبك الكاس؟ ايه، دنيتك راهي نقيقية. الله يسلمك. حقا قولي لي وقتاش الزيادة؟ اعمل حاج، وقيلا نعاود نطيب لك قهوة سخونة جديدة. يا بنتي. استناي استناي، علاش تهربي؟ ما تحشميش. شوفي سالم راهو راجلك وانا راني يماه. ما عندك يسجك شفيقة. روحي طيبي لي قهوة. صح بنتي صح. يا مرأة خلي المخلوقة تستحي. وانا واش قلت لها؟ سقسيتها وقتاش الزيادة، هذا ما كان، هذه ما فيهاش حشمة. وعلاش الحاجة؟ يا محروقة يا عجين، ما عندكش وسط. اما انت يا ولد وقتاش تزيد مرتك؟ واحد 3 شهور هكذايا. نطلبوا لها وقفة سهلة ان شاء الله. هيا الحاج هذاك هو الروح. شفيقة شفيقة يا بنتي، هي ما تشقيش روحك. غير الخير. يلزم نروحوا بنتي، وعلى بالك نرفدوا الدراري في الطريق وهذا. واش عليه مازال الحال؟ لا لا هذاك هو سجيك بنتي. انت ما تعرفيش يا بنتي، عملها بالعاني باش يبعدك عليا. ايه بداتها وما نعرفكش. الحسن شوفي اتهلاو في بعضكم بعض. الله يخليك خالتي عيشه، كثر خيرك. ما كان حاجة. هيا بقاو على خير. ربي يجيب الشفاء. سلامة. ايه الله في صحتك. ها سلامة. اي. شفيقة جاب لي ربي باللي بينك وبين يما عدتوا تفاهموا. أنا من بكري قادرة نحترمها، غير ترضى هي نحطها فوق راسي. على بالي على بالي تكرهك برك هكذا ما بلا ما تعرفك بلا سبة. معليش اللي فات مات، ربي يسامحها. بصح يماك وحدها كيما قالها الحاج، يا محروقة يا عجين. كي تكرهك تخوف وكي تحبك تخوف. خوفاتك. ها حكاية معاك اليوم. أي أي ريحي ريحي. وحدها خالتي عيشة ولا غير وحدها؟ حق ربي غير الخزرة تاعها تخوفني والهضرة ما نقولوش. يا خا بهدلتني قدام عمي الحاج. حلوة حلوة. واش توجهك ولا حمر خوخي، بصح اللون هذا هو المكان. تزيد تهضر تضحك، ها تعرفش تدخل روحك باش تسلكني منها. هدرت بالعاني باش نشوفك كيفاش تدبري راسك كي ما كنتش انا هنايا. حرام عليك سليم، لو كان دخلت وسلكتني علاش؟ شفيقة لازم تنحي شوية هاد الحشمة اللي راكي فيها كل يوم. بصح على بالك بعد الضربة اللي دارتها الخطرة اللي فاتت. واش من ضربه؟ نهار جات قالت لي نرميك من هذيك الضربة، أنا عمري ما جا في بالي تجي تريح معايا، تقصر معايا، تضحك معايا. ايه، فطني فطني، حطي في راسك بلي يما ما عندها والو زيادة عليك. ونقول لك يما تطول باش تقبلك انت على الصح. ها؟ اخه. يما ونعرفها. سليم، بركة بركة، وش راح لي؟ خليه تطول على روحها. انا شوف كي جات دخلت دارك، ريحت، قصرت معانا، عندي الدنيا وما فيها. يا سليم، انا كنت خايفة لا نعصيك على يماك. انا تاني راني خايف نعصيك على والديك. شفيقة، فوق نروحو نشوفوهم. يا قلت لك حتى نزيد. على بالك سليم، شوف شحال من اللي هجرتهم، والله ما على بالي كيفاش راهم يخموا فيا وش راهم دايرين، وعندي بزاف هكذا مرة واحدة نروح لهم بالجوف خليني نروح. خلاص خلاص خلاص، انا تحت امرك، نهار تزيدي هاي. الو، السلامة فايزه، واش راكي؟ لاباس؟ الحمد لله، يسال عليك الخير، لاباس. هاو هنايا. اه، يسال عليك الخير اختي. هاوليك، هاو نجوزهولك. فايزة، على سلامتك. لا باس الحمد لله. كانت هنا يما باب جازت مليح الحالة. مازال شوية كتفي زعما هاي نتفشش برك، ما جاب لي ربي خلاص. شفيقة عند بالها صح باللي ربي. كيفاش؟ اسمعي، سمعت باللي ياسين عنده شوية مشاكل في الخدمة. بالعقل، حبت شحال مرة نقول لك رفدي حاجة بحاجة، ما علاش رفدي ثقيل هكذا؟ خلينا ندب على الراجل، هضر مع اختك، خليني يرحم باباك، خلعتني على والو. اسمعي. ياه، البقراج نسيته فوق النار نحرق. روحي روحي، اجري اجري خدوتي. اسمحي لي يا فايزه. ايه، احكي لي على ياسين. والله غير حصلني تاع الصح. ما خافش عليك، على بالي بلي تقدر له. اولا ما قاليش بلي موضوع هذا الاجتماع متعلق بالمشروع اللي نخدم فيه. ثانيا علاش يدي التصميمات؟ ولو كان درك يطلبوا مني نتدخل، واش رايح نعرض عليهم انايا؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. واش الامور ماشية؟ لا باس سيدي الولي. هذو هما المهندسين؟ نظن هذو هما. تظن ولا مؤكد؟ يوسف. هذو هما المهندسين، خص برك وحده راهي مريضه. دراسات والتصاميم تاع المكتبة شكون اللي دارهم؟ شعبان. لا لا سيدي المدير، هذاك بدا وراح، اللي دارهم كمال. يا سيد المدير، اذا ما تعرفش تسكت خير، ولا دير كي دوك الناس اللي يعرفوا كلش. حاضر يا سيد الولي. ايها الزملاء، سيد الولي ما راهوش اليوم معنا باش يعاتبنا ولا يعاقبنا كما يديروا المسؤولين الاخرين، ولكن حب نفسه يبلغ لكم الشكر على الخدمة، وهو اللي حب يحضر اليوم باش يتعرف عليكم. فعلا نشكركم على الشيء اللي راكم تقدموه للوطن، ونقول لكم باللي احسن المشاريع الناجحة خرجت من هذه المصلحة، ومنهم المشروع تاع السي يوسف. سيدي الولي، هذو هما تصاميم المشروع. نظرا ان المنطقة فيها بزاف الحجر، الحفاريه تكون غالية. ونظرا سيادة الوالي الى تقارب اعمدة الساس، لازم الحفير يشمل كل هذه المنطقة هذه. شكون السيد؟ المهندس ياسين اللي عاوني في المشروع. كيفاش؟ عاود عاود، ما سمعتش. ياسين. من فضلك سي ياسين، خلينا نكملوا. على كل حال اليوم ما عنديش الوقت باش ندخلوا في التفاصيل، ولكن نشكركم على مواصلة العمل بنفس الطريقة اللي وضعها سي يوسف في التصاميم. العفو سيدي الولي. ما تتواضعش بزاف، الخدمة اللي درتها راهي عجبتهم في الوزارة، والمختصين في الميدان كي شافوا ضمانات ال CTC راهم اندهشوا. اسمح لي سيادة الوالي نقول لك باللي هاد الشروط هادويا اللي من اجلهم السلطات والمختصين شكرونا كانوا محل خلافات في هذه المصلحة بالذات. وكاين بزاف اللي كانوا ضدنا النهار اللي قدمنا ضمانات وشروط من اجل البناء. على بالنا يا سي ياسين، بصح سيدي الوالي اليوم ماهوش هنا باش يسمع الخلافات ما بين الموظفين. شكرا سيد المدير. في الاجتماع الجاي عندي راك تحضر السي يوسف باش ينوب على زملائه باش يتسلم جائزة أحسن مشروع في الجزائر، ورد بالك راح تكون حاضرة التلفزيون. شكرا سيد الوالي، تفضل. لا صح، الشباب راهم عطشانين ما يشربوا. السلام عليكم. سيد الوالي. اش ما فهمت كمال؟ والله والو. راهي واضحة كي الشمس يا جماعة، باينة كي الشمس، بصح والله ما هو سالكة مني. هدد روحك ياسين. كيفاش تحبين نهدد روحي يرحم بابك؟ المشروع وكان ضده، الضمانات والشروط اللي قدمتها كان ضدها من الاول. يا عجبك كريو ما رفدوش، واليوم ما يحشمش يقول بلي انا اللي خدمت والفكرة نتاعي. واش تحب؟ هذه هي الدنيا، نسيبو والي ماشي محال غدوه المدير يطير وهو يشد بلاصتو. عنده الحق، غدوه قادر يكون مدير. ما تزعفش يا سيد. هذا منكر يا خويا ناصر، منكر. احمد، واش درت فيها انت وكريمو في البلدية؟ هذاك النهار كي كانوا يوزعوا قال كي يبداو في القدم، حتى البارح خليت خدمتي تاني ورحت مع كريمو، بصح والله والو. دعايات يا ودي، والله غير حتى واحد ما يديها باطل، غير هني وروحكم. انا نقول لكم لا، اللي عنده الكتاف يدي. وهذا مير وجماعته ما يخافوش ربي. انا شفت وسمعت بلديات، بصح بلديه كيما هذه تاعنا انا عمري ما شفت. عندك الحق، هذا منكر. هذا هاي البلدية اللي بعدهم قايمين بها، عندهم واحد المير والله غير ما شاء الله يقدر يخدم. هادو مسايد السكنة للشعب، الترقان ما يخصهم والو، لاباس عليهم. ماشي غير هذيك البلدية، كاين بلديات واحد اخرين تعرف كيفاش دايرين للشعب، تقول شي العائلة ديالهم. شوف حتى في رمضان يدوا لهم القفه معمره حتى لديورهم بالكل خير. صح كاينه منها، وعلى بالك يدوا لهم حتى الدوزان تاع القراية، وكاين اللي يسكنوهم. غير احنا زهرنا مع بلديه خرجت الطريق الى الشعب. قوليها وعاوديها. يحكي لي كريمو هذاك النهار، قال لي كاين الناس عام كامل هما واقفين يستناو غير باش يستقبلوهم. هذو عديان الله هذو، وهذو ما كاش نحكم فيهم ولا كيفاه؟ لما تشكي يا خالتي زبيده، والله غير حطوا عليهم في الجرانين هكذاك والو. ايه ساعات الواحد تضيق به وما يصيب منين. علاش تقلقي في روحك يا خالتي زبيده؟ ياك راكم لاباس عليكم. لاباس قد ما تكون لاباس، الشي اللي ما هو لك غير اللي يعيك يا وليدي. الدار داركم يا سيفتي العزيزة، ديروا فيها واش حبيتوا. حتى حنا ما عندناش دراهم باش نعاونوك، وكان عاوناك شوية دار كيما هادي كبيرة تكون تسوى غالية. والله ما غالية يا خويا احمد، صاحبي وساعدني فوق اللازم. مختار، شكون هذا صاحبك؟ ما تعرفوش. الله يسجل ماليه، قول له كل ما نصلي ولا ندعي بالخير. بعد غدوه راني رايح نطلع عليه. ماشي صاحبك اللي قلت لي راه مريض؟ يما لا غدوه ديني معاك نطلع عليه وستكتر خيره. غدوه؟ علاه انا قلت غدوه؟ هي في الحقيقة مانيش متحقق، عندي واحد شغل الى فريتها ومن بعد ربي يعمل تاويل. كمل شغلك ونجي معاك، هكذا بابا يكون خرج. الى لحقنا عليه. ها واش غير خير؟ واش بيه؟ لا غير خير، ما عندوش حاجة خطيرة. وشنو قال لي لازم نطلع ندير les analyses في فرنسا. ايمن وداير حاله يا راه مقلق هاد الايامات. نوضي ترقدي الشفيقه. باش نقول حميده قلت شفيقه، وقيلا راهي رايحة تبان هاد الايامات ان شاء الله. وينك راكي يا شفيقه؟ وين راكي؟ انا نروح. شوف ايمن. تبدلش من طبايعك. وعلاش حرام لي جبد جاسم؟ AVS Media Demo. زيد زيد. عنده الحق، كي كانت عايشه معنا منسية ودوكي راحت ننساو حتى اسمها. والله غير راني نشم فيها ما تطولش وترجع يا خويا احمد، انا اللي نقول لك وان شاء الله بربي يا. AVS Media Demo. تنساش بابا تروح تجيبو. ايه. ايمن ايمن يبدلك la couche وليدي. لا لا. هي لا لا. دبر راسك. AVS Media Demo. AVS Media Demo. AVS Media Demo. مباركة. نعم. ما نطوليش. ما نطولش. ما تنساوش تروحوا تجيبوا الحاج من عند الحفافة. على بالي على بالي، نروحوا نجيبوا الحاج ونحطوا عند شفيقة وسليم، ونزيدوا نحطوا الذراري في برج الأزرق. AVS Media Demo. حفظتها. ها خلاص. بقي على خير العيشة. روحي بالسلامة روحي. AVS Media Demo. لا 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 لا. حميدة أختي الله يسجيك رجعي للدار. AVS Media Demo. يعطيك الصحة. أنا في حالة مع هذاك الراجل المسقم اللي عطاني ربي، وأنت تقول لي روحي للدار بركي من الهبال. يا قلت لك وعاودت لك، هني روحك من جهته. صح أختي. AVS Media Demo. كي بحرتي لي كاع المشتري. هاي أختي. يا بابا بابا رجعت كيما هو خويا. انتم الرجال تخموا غير على الدراهم. والله غير راه خدام. AVS Media Demo. راح يجيب السلعة للحانوت، ما كيش تشوفي الحانوت كيفاش راه فارغ. قال لي يديني يشوف الناس اللي سكنوا ومن بعد ضرب النح. كاينه حاجة. وعلاش تروحي تشوفي هاد الناس؟ حابة تشوف عيني شكون هاد الناس اللي سكنوا. انا شفتهم هاد الناس اللي كراو. AVS Media Demo. كيفنا؟ وعلاش يكري بلا ما يقول لي وبالقش؟ حميده اختي يا اخي الدار اللي رانا فيها قش الشباب. ومن بعد وانت واش ديري بالقش والفراش القديم؟ أسنا نفهمك غير بالعقل. AVS Media Demo. انسان كي يكري دارو بالقش تجيب له شوية فايده زيادة. احمد خويا انت صح رحت شفت هاد الناس؟ والله العظيم غير شفتهم. كاين شيخ وعجوزه AVS Media Demo. وعنده الدراري. عندهم دراري. راح قشي راح قشي خلاص راح. ما يطولوش ويخرجوا، كراو غير 8 شهور حتى يكملوا البنيان ديالهم. هاو عنده زهر، عنده زهر راح لحاله مازال ما رجعش. AVS Media Demo. اختي روحي للدار وكي تجي العشية قصري معاه. ما نقدرش نهضر معاه في الدار. من نهار جا بابا ويما سكنوا عندي. قولي لي من نهار اللي جا بابا ويما سكنوا عندي وليت ما نقدرش. AVS Media Demo. اختو بالسلامة. AVS Media Demo. عسين واللام على لساني راهو مخفاف. AVS Media Demo. ميمي يا حبيبي وشحال طار انت يا كنزي سليم قلبي راك سلبتو اسكت وتربعت على عقلي ويا ما ملكتو حالي حال AVS Media Demo. الرماد وراضية بوحدتها ما يقربوا لها عباد. حتى جيت نتايا عزم تقديها، عهدني وكن راجل عمرك ما تفرط. ABS Media Demo. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها. ABS Media Demo. نهديك روحي تهلا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا فيها، ياك الدنيا بخير وانت يا ABS Media Demo.